واحدة عن حالة امرأة طلبها الأستاذ علي العتابي ويزيدنا فخر أهديها لها إن شاء الله من خلال البرنامج. قصة امرأة بعد أن فقدت زوجها ترك ابنها الدراسة ليرتدي رتبة رب البيت. مرت الأيام وراح ابنها ضحية أيضا للانفجارات. فتقول: ما صرت ببلاش انكسر ظهر عليك، ما صرت ببلاش انكسر ظهر عليك، وقلت فدوى الظهر للما كسر خاطر. اخضر شاربك بعده وصرت حمال، شنش مال الندى ما يعرف يعاشر. اذب دجله وراك الغبشه من تروح، مو للشغل طالع كأنك مسافر. الله الله رائد. ثوب العيشة يسحل مو قياسك كان، الدراسة تلوق لك مو خزرة التاجر، وطوب يطبهم البطلة وما يقرون. الهضيمة انت عفتها من كنت شاطر، يلي تجيب الشهادة مطرزة بعشرات. الله. الأول على الصف وتقعد العاشر، رقع بثيابك وتختل ويا الوكحين. اهلو عالشطارة تصبح الآخر، وعلى صبورتك لازم وراك تصير. والدرس اللي تغيب عنه ينحسب شاغر. انا بجيبتك يما بجيبتك غير بعلي تنسيت، انا بجيبتك غير بعلي تنسيت، ويومي يوم بموتك غير انقلب عاشر. ترس طولك الحنطة والمناجل ناس، الله. هدوا وانت واقف وقفة الساتر. الله الله عليك رائد. السبع بطون شالن غورتهن بيك، الله يعينها من تشوفك العاقر. السبع بطون شالن غورتهن بيك، الله يعينها من تشوفك العاقر. وجهك كان مسقط عين الحديثات، العفيفة الجيتك تكض بابها تناطر. الله. ونيتك وين كانت وانا نيتي شلون؟ احس بروحي صلفه من اذكر الصاير. انت تقول له جمع خاطر تحجين، وانا اكسر قاصتك وانصب لك الشادر. الله الله رائد. نيتك وين كانت وانا نيتي شلون؟ احس بروحي صلفه من اذكر الصاير. انت تقول له جمع خاطر تحجين، وانا اكسر قاصتك وانصب لك الشادر. بيا شارب عفتني وجوههم صحراء، وهي كلمة حرام اش تعني للكافر. من جون اهل ابوك عيونهم على البيت، ورث راده وحولك بعد ما داير. الله. ورث راده وحولك بعد ما داير. الله. الله يسلمك. الله سلامتكم. احسنت رائد، ويعني قصيدة مؤلمة حقيقة، والله يعين الأمة العراقية اللي تحملت حقيقة مجاهد، تحملت ما تحملته. يمكن ماكو أم بالدنيا تتحمل بقد الأم العراقية اللي تفقد الشهيد وابنها اللي تعبت عليه وربته ويروح بلحظة. الله يعينها ويطول لنا بأعمار أمهاتنا. ما شيء غير نآزرهن بقصائدنا يعني. بالضبط، اي بالضبط. أكيد أكيد، قبلة على جبين كل أم عراقية إن شاء الله.